تقول ان الحكه بقى كلنا بلاوي يا سيدي يلا يلا لا في حد ذاته مش كفايه يا الله لا حاجات حاجات دي على فكره في حاجه زي الميت دي بقى لبن البودره اللي بعمله الجيم ده لبن بودره لبن بودره ده لبن بودره يا باشمهندس حمدي عروض الواحد يا رئيس الكبير شوف يا جمال شوف يا محمد يا تحولي حاجة على النور يا المنتهي